شوفوا يا سبحان الله، الحكاية تاع مستر ابي تجربه déjà سبقت الحسد تاع بعض الناس. مستر ابي انسان قدم بزاف للجزائري، قدم بزاف للجزائر وقدم بزاف للزوالي، وقف مع الزوالي. نهار جا ربي فرجها عليه كان شي ناس حسدوه. هذيك نهار spécifique قال الشعب الجزائري تونس به وما تثقش فيه. وطرا كان عنده الحق، قال راشد نكاز تانيت. سبحان الله، جميع واحد الشعب هذا يوقف معاه يدور عليه ويحامي عليه ويدور عليه. Bon، راشد نكاز c'était un peu spécial، je l'avoue، هذيك je l'avoue، انا je l'avoue. Mais بصح ابي داير خير يا شحال من واحد سكنو، شحال من واحد عاونو في ال dossier، شحال واحد مشالو حكاياته. مسكين يضل يجري ويلاحظ، يمد مالو مرزقو من نفسه، même الصحة النفسية تاعو ضيعها، الصحة تاعو ضيعها معاك. في la fin هكذا تكافئوه. اليس فيكم رجل رشيد؟ على ولينا هكا؟ على ولينا يخوفنا النجاح تاع الناس؟ علاه ولينا هكذا؟ ماشي من طبايعنا، ماشي من صفاتنا، ماشي من شمايمنا. علاه يوجعكم كي واحد ينجح؟ علاش توصلوا واحد توصلوه كي تشوفوه dépassé جا هارب حسدوه؟ قالوا ناطق رسمي ما تخرجش عليه، لاباس به، صحافي لاباس به، لا بقى يقدر يكون un très bon ناطق رسمي، ناطق رسمي في الجزائر يمشي normal، وما يكونش غير وحده، يكون عنده une équipe ويجيري une équipe ويمشي. على الحسد، على الحسد. شغل هاد الحاجة مانيش فاهمها. انا نضامن معاه، انا شخصيا نضامن معاه. علاه نضامن معاه؟ Parce que انسان طيب، انسان طيب، اذا مضغك ما يعضك، اذا مضغك ما يبلعكش. انسان طيب عنده رحمه ربي في قلبه. محال يا اخي يضلوا والديكم يدعوا لكم ان شاء الله ربي يطيحك في نفس مؤمنه. هاي نفس النوم، هاي نفس مؤمنه. علاش ما ترضاوش بنفس مؤمنة؟ الله يهدينا، الله يهدينا. ما على باليش وين رايحين بهذه العقليه. ولا بعض الذراري راهم يدوروا في التيك توك، في les réseaux sociaux، راهم يديروا النش. انا شوفوا يا خوتي، je lance une عفسه هكذا: وين تسيب واحد يتحرش بواحد ولا واحد يقطع في الناس طيبين، بلوكيوه، سوبريميوه. شوفوا، سينياليوه، سوبريميوه، بلوكيوه. ديروا هكذا، خدموا هكذا، ربوهم. هاي عبالكم لما سكت اهل الحق عن الباطل استوهم اهل الباطل انهم على حق. يلا bon، انا نقولها لك، مستر ابي ما عندي حتى علاقة معاه باش نتفاهموا، والله ما نعرفه، والله ما نعرف، ولكن نعرفه personnellement ما نعرفوش، ولكن نعرفه عبر المواقع الاجتماعيه، ونعرفه عبر les interventions تاعو والمواقف اللي اتخذها، موقف تاع راجل، تاع فحل، تاع درقاز. الله يهدينا ان شاء الله. السلام عليكم. ما فهمتش، ما فهمتش، يتسبوا يطايحوا. ابي فيه والاخرين ابي راجل والاخرين ابي كدا، سنة رابعه، سنة كدا، سنة كدا. ما عليناش، ربي يقدر. ما نحش نكلم، ما نقزش للريق هذا. انا ماشي مسمار جحا نشوف هكا وكيما نقولوا نتشبت في الكرسي. لا لا لا، لا، نعلبوها نعلبوها نعلبوها. اللهم اني مربي على هذا الشيء. خاوتي اللي ما يعرفوش، خوكم زوالي. اول مرة حسيت روحي تحقرت، اول مرة حسيت روحي تحقرت، والسؤال يبقى مطروح: est-ce que نستاهل؟ Est-ce que شفتوني؟ Est-ce que بديتو شفتوني وشفتو النتائج؟ جوجوتيني، تجوجيو بلا ما تعرفوا بلا والو. وانتوما شكون؟ واش درت لكم؟ واش عملت لكم؟ جاكم شر مني؟ كش واحد قصدني وما نطش 12 تاع الليل نروح نكاميري له همه كامل. معليش، طلبت ربي امورات، ربي جاب لي هذا الامر، وعلى بالي انه فيه فايده، انه البصيرة تاعي زادت قوات وجات شافت امورات. بصح واش يجي من ربي سبحانه، كل خير يجي من ربي. جاني الخير من ربي، واش جاني من عندهم؟ من الشيطان. ربي خير. ربي حنين وكريم. نحمد ربي سبحانه انه كان عندي الشرط هذاك، ما خليتش خدمتي، ما جهلتش، شفتها وجهلت وصاير بيت هكذا. Contraire، واش نقول لكم؟ يعطيكم الصحة، شكرا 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 لانكم نحيتوا النعمة، شكرا لانكم انا مانيش، انا ما ديتش، ما عنديش مؤسسات وديت اراضي وديت والو، عندي طاقة ربي عالم بها واش نقدر نخدم، بصح قطعتوها لي. هذا رزق بالك ياكلوا به ولادي، انا حلال، هذا حلال، نقدر ندير امورات واحدة اخرى، بصح الناس بزاف يتعرفني ما نديرهمش. تهنيتو الان، تهنيتو، c'est bon، تهنيتو خلاص. اي شي ورق اللي كانوا عندي ها اللي خرجت بهم، خرج بهم اوراق ونتكل على الله. لبسو costume ونخدمو، انسان يتطور، انسان يتطور. ما غلبتونيش mais ولكن ما نحبش الضبيح، الضبيح ماشي مليح. تقولوا رانا في بلاد مسلمة، انا كنت نستناها تجيني من الجهة اللي من اخرى، اللي على بالكم شكون وعلى بالي. اول مرة ما جاتنيش منهم، لا حول ولا قوة الا بالله، جاتني من ولاد بلادي. يعطيكم الصحة خاوتي و merci pour le geste. كيما نتوما درتو حمله ضد مستر ابي، حنا ثاني غادي نديرو حمله مع مستر ابي. على الاقل هذاك السيد افنى حياته باكملها في خدمة ابناء مجتمعه، ومد منبر للناس القلاليل والناس اللي ما عندهمش في وقت ما راك كاش اللي يعطيك منبر دروك، المنبر راه مديور غير للشيتا. السيد ربي عطاه دارها فيه poste، غادي بركانه من النفاق. غادي كون نقول لكم غير شكون اللي كان قبله ما كانش اللي يعرف اسمه، نقول لكم الا راجل ولا مراة ما كانش اللي يعرف اسمه. غادي كون نقول لكم est-ce que هذاك ال poste كنتو تعرفوه باللي كاين في المطار، اقسم بالله ما كان اللي يعرفه. تحسب مستر ابي هو اللي غلى عليكم الكباش، ولا تحسب هو اللي راه يدير الحرائق في الغابات وكاع. كيما راكم باغي تهضروا وغادكم المطار، هضروا قولوا لنا شكون الناس اللي راهي دايرة محلات في المطار، هضروا قولوا لنا شكون الناس اللي راهم يوظفوهم مضيفين للطيران، مين هذوك الناس؟ Est-ce que نتوما كاش نهار سمعتوا بلي المطار راه يوظف ولا شتو خطوط جوية جزائرية توظف؟ بركة مشكل، الشعب حسده والناس انضرت من دار واحد منا في هذيك البلاصة هاجوا عليه، الشعب حسده. اقسم بالله لو كان قاعد في ذاك ال poste كان رايح يبدل place، هو surtout الناس تبغيه وعندها بزاف متابعين، والله لا هذاك المطار كان رايح يشعله. الله يهدينا والله يكاكينا. المهم كلنا مستر ابي.